مساء الخير، رمضان كريم، كل عام وانتم بخير. واضح، اهلا فيكم من مطعم قصر النرجس، شرفتونا. يا مال الشام يا الله يا مالي، طال المطال يا حلوة تعالي. طبعا هلا ما في شك مروا سنتين او اكثر فينا نسميهم، كان فيهم شوية هدوء عند العالم كلها، كان في شوية قلق، في شوية توتر نتيجة الظروف اللي عشناها. انا بشوف اليوم هلا من سنتين ونحن جايين فرقت كثير، الناس صار في روح، صار في وجود، صار في حياة اكثر، رجعت الناس انطلقت، خاصة نحن شعب بيحب يعيش، فرجعت هي البسمة، رجع هذا العيش، رجع التعايش العام للناس كله، وحقق هذا الموضوع عند الشعب. شعبنا شعب بيحب يعيش، فنشكر الله هي اللمة كثير حققت راحة نفسية تامة عند الناس. يمكن هذا أول رمضان إلي بالشام، الأجواء مثل ما أنتم شايفين يعني أجمل من رائعة، بالبيوت القديمة، بالحارات القديمة، بالجو الرمضاني الجميل. اليوم بعدين نتعرف يمكن على الفول النابت، على الأكلات الشعبية الحلوة اللي يا حرام شو طيبة. يعني أول شيء رغم كل شيء وكل الأحداث عنا بضل في المسحراتي على السحور، أجواء رمضان، المسلسلات الرمضانية، هذا الشيء هيك لحاله بكفي يعني بيسلي. أنا من هون بقول لكل حدا بيجتمع بكثير محبين بيجوا لعنا لهون، فهني بيكونوا بالمغترب، بيطلب بيتمنى، بيقول لي نحن عم نعمل منتديات أو جمعيات وعم نطلب فيهم انه حتى كل شخص طلع نتيجة اي ظرف كان يرجع لحضن البلد، يرجع له زيارة، يرجع يشوف البلد اللي عاش فيها، الايام الجميلة، ايام البلد البهية، ايام رمضان، حتى بالايام الثانية العادية يرجع، البلد رجعت تعافت وعم تتعافى. اكيد بقول لهم لكل حدا من اخواتنا، نحن بنقول لسان الضاد يجمعنا، وبنحب نجتمع معكم، فبدنا انه بدوركم تتفضلوا لعنا، ونحن بنكبر اذا بتلبوا دعوتنا، ويا ريت كمان نحن نجتمع معكم عندكم. هي اللهفه الحلوة، بناخذ من عندكم الشيء اللي بنحبه لإلنا اللي شفناه فيكم، ورجعوا على الشام، الشام ام الكل.